الآباء الغاضبون ليسوا سوى أطفال غاضبين يتنمرون على الأطفال الأصغر سنا الذين صودف أنهم أبناؤهم. ملخص كتاب أبي الذي أكره، تأملات حول التعافي من إساءات الأبوين وصدمات النشأة. تأليف عماد رشاد عثمان، بصوت خالد العمايري. ربما كنت محظوظا لتعيش في وسط دافئ ومستقر نفسيا ضمن عائلة متزنة تمنحك المحبة. ربما كانت لهم أخطاء، ولكنهم دائما ما يصححون هذه الأخطاء بكل ما في وسعهم. ولكن إن حدث وتعرضت لتجربة قاسية، فتذكر أن ذلك لم يكن يوما ذنبك ولا اختيارك، فقد استبدلت السماء الواسعة بالأسقف الخانقة. هناك حبسوا أشخاص مثلي ومثلك، سجون من صنع آباء وأمهات وأعمام وخالات، أو معلمين ومشايخ وقساوسة زجوا بضحاياهم بحجة الحب أو المصلحة في سجن إساءتهم لهم. إساءات بدنية كالضرب والصفع، أو نفسية كالمقارنات والإهمال، وهناك الإساءات العاطفية كالحماية والتسلط المفرطين. كما قد تكون الإساءة إساءة روحية كالأمر بأداء الشرائع الدينية، ثم التهديد بالنار، والأسوأ من ذلك الإساءة الجنسية كإخضاع الإناث لعملية الختان، أو التحرش في الطفل جسديا أو لفظيا. ولكن للأسف الإساءة لا تنتهي بنهايتها، لأن كل إساءة تدخل في تكويننا وتؤثر بنا. أسرد هنا ألوانا من التجارب الإنسانية، وأصف طبيعة الإساءات ومدى تأثيرها على الأبناء. فأنا لست بصدد كتابة كلمات تخاطب عقل قارئ ناقد، بقدر ما أمنحك عيش التجربة بمرارتها وحق تقرير الخطوة القادمة. الفصل الأول. قد تختلف تفاصيل القصة أو تتشابه، لكن الألم هو ذاته. دعوني أقص عليكم قصتي. أنا الناجي من الزنزانة رقم 1. لم يكن أبي موجودا عندما كنت في أمس الحاجة إليه. لا ألومه على ألمي، فهو يغيب ليوفر حياة طيبة لأسرته. عند عودته أشعر بأنه غريب كليا. افتقدت محبته وفقدت نفسي أيضا. يقولون إن العلاقة بين الأب وابنه الذكر ضرورية، فهو يقوم بتعريف الابن بدوره وبذاته. والذي صعب الأمر هي أمي، التي كانت تبحث في عن زوجها المفقود وتقيدني بسيطرتها وهوسها. لذا من الطبيعي أن أتحول إلى ابن أمه، وأصبح شخصا مترددا يشك في ذاته ولا يستطيع اتخاذ أي قرار. يتوق الآباء إلى الكمال الذي ربما حققوه وربما لم يحققوه، وثم محاولة تحقيقه في الأبناء. وأنا الناجية من الزنزانة رقم 2، أكبر مثال على ذلك. لم أسمع في حياتي عبارة تشجيع واحدة خالية من المقارنات بفلانة. أتذكر وقت حصولي على نسبة 90% لم يركزوا على ما حققته، وإنما على العشرة الباقية. لذا كنت في عينهم دائما ناقصة. لا أعرف لماذا اندهشوا عندما عرفوا أنني مصابة بالوسواس القهري، فأنا أمضيت عمري كله أبحث عن الكمال المفقود. أما بالنسبة إلى زميل الناجي، فهو الآخر ضحية المثالية. يخبره: افعل كذا ولا تفعل كذا، عليك أن تصل إلى معاييري وتتغاضى عن إرادتك الحرة. هنا اختلط على زميل الأمر بين الأب المثالي وصورة الإله القياسي الذي يريدنا منزهين عن الخطأ، فكل من يخطئ يتم لومه وجلده، فتتزعزع العلاقة مع الله، ثم نتمرد ونعترض على كل ما هو أخلاقي. وأنا الأخرى الناجية من الزنزانة رقم 3، أو كما قيل لي دراما كوين. ولكن ما الذي يعرفونه عني بالأصل؟ لا أحد يعرف أن عائلتي لم تسمع صوتي إلا عندما تلم بي نوبة هستيريا أصرخ بها لأعبر عن وجودي وأقول: أنا هنا موجودة، اسمعوني. فكان من الطبيعي أن أكبر وأترجم مشاعري بهذه الصورة لعلهم يسمعونها. مهلا، ألم تسمعوا قصتي؟ أنا التي كرهت جسدها وأنوثتها. مضت أعوام كثيرة على ذكرى تعرضي للتحرش من خالي، وفشلت كل محاولة لنسيان ذلك. لم أعد أصدق أحد، لم أعد أثق بمثالية الأشخاص. ظللت أتساءل: لماذا لم أفضح؟
أأكون بذلك شريكة في الجرم؟ وأصبحت غاضبة من نفسي لأنني لم أستطع التحدث أو الرفض. جميع ضحايا الإساءات تشعر بالألم، إذ لم ينشأوا في بيئة صحية بما يكفي ليعلموا أنهم يستحقون الحب. فكره الوالدين لأبنائهم لن يجعل الأبناء يكرهونهم، بل يكرهون أنفسهم متسائلين: كيف يحبني العالم بينما لم يحببني الأقربون؟ فقد فشلت في جعلهم يحبونني. أنا المذنب هنا. الفصل الثاني: يستمد تصور العلاقات من طبيعة علاقة الوالدين. وبهذا ندرك الإجابة على سؤال: من أين نستمد أفكارنا وتصوراتنا عن الشكل المفترض للزواج والعلاقات والنجاح؟ إنها من الأب والأم، وبالتالي تتأثر احتياجاتنا. منا من يصبح ضحية القسوة والخشونة التي يتخذها الوالدان في التعامل مع الأبناء بادعاء أنها لمصلحتهم. لقد كنت أضربك لمصلحتك. وهكذا يصنع الدماغ رابطا بين الألم والحب، فيكبر الأبناء لتكون القسوة هي أحد لغات الحب عندهم، حتى أن البعض منا يرى أن لا حبا حقيقيا بلا ألم وقسوة. تماما الشريك الذي يتعمد إثارة غيرة شريكه رغبة لسماع الصوت الغاضب المليء بإشارات الحب. وغالبا ما تصنع الإساءات نوعا من الرفض والفقد والهجران. نتوقع أن يرحل الآخرون عنا أو يفضلوا غيرنا، فنقوم بممارسة الألاعيب في العلاقات كدفاعات نفسية. لأننا لم نعتد على التصريح عن مشاعرنا، نلجأ إلى الطرق الملتوية، فإما أن نهدد بالرحيل توقا لسماع ابقى أنا أحتاجك، أو نمارس لعبة الإرضائية المفرطة كأن نقول: هل أخطأت بحقك؟ وهل لم تعد تحبني؟ أو نمارس لعبة القمصة ونختار الانعزال مدعين أننا نحتاج وقتا لأنفسنا، ولكننا نستجدي منهم اقتحام عزلتنا والتحدث إلينا. وأحيانا نمارس لعبة الإسقاط، فعندما نشعر بالتقصير تجاه الآخر نجعله يشاركنا الشعور تجاهنا بأننا نتصيد أخطاءه، وكأننا نقول: عليك أن تشعر بالسوء مثلما أشعر به. وقد نمارس لعبة لائحة الاتهام عندما يزعجنا الشخص بسبب فعل محدد، نقوم بمحاسبته على كل أخطائه السابقة ونتجاهل المسبب الحالي، لأننا نبحث عن مسبب قوي لنبرر مشاعرنا. نتساءل: لماذا جميعهم حمقى وأوغاد؟ ولماذا لا يبقون؟ وبعد التعافي نفهم بأن أنماطنا اللاواعية في العلاقات هي السبب، وليست أفعال الآخرين. لكن ما هو السبيل إلى شفاء أثر الإساءات؟ اقتباس: إن ما نفعله بالبوح هو أن نحرر مشاعرنا العالقة. الفصل الثالث: الإنكار والغضب أولى مراحل التعافي من الإساءة. يمر الناجون من الإساءات بمراحل عدة في مسار التعافي. تبدأ بمرحلة الإنكار، ولدينا شكل آخر من الإنكار، وهو الإلغاء الذهني لوجود الإساءة بمساعدة الذاكرة الانتقائية. كيف؟ ببساطة، ترفض الذاكرة الانتقائية أن تستدعي الذكريات المؤلمة، فيدعي الشخص أنه عاش أفضل طفولة ممكنة في جو عائلي منسجم وهادئ، على الرغم من أن جرحه ينزف، أو اقتناعه باستحقاقية التعرض للإساءة لأنه كبر وهو يسمع: أنا فعلت ذلك لأنني أحبك وأريدك أن تكون الأفضل. المشكلة أن هذه التبريرات تولد حالة من التناقض الشعوري لا يستطيع فيها الابن تحديد شعوره، فمرة يحب ومرة يكره، يوما يراهم ملائكة ويوما شياطين، ويصل في ذلك إلى تشوش نظرة الشخص لنفسه، فيوما يرى أنه يستحق وأنه يعرف ما يريد، ويوما يكره نفسه. المدهش أننا عندما نقرر تهميش مشاعرنا وكبتها تعترض، فتقرر الظهور على شكل أعراض جسدية مؤلمة غير مفسرة، أو أنها تتسبب في اضطراب نفسي ناتج عن الصراع بين أريد أن أقول وأعبر وبين لا يجب علي أن أفصح وأعبر، فيعاني الشخص من قلق غير مفهوم ومن اضطراب الهلع ونوبات الاكتئاب غير المبررة، أو يلجأ إلى إيذاء جسده. لذا من المهم أن نبوح بالقصة بتفاصيلها المؤلمة لنحرر مشاعرنا العالقة، فإما أن نروي القصة لصديق قريب، أو أن نسجل الكلام صوتيا أو بالكتابة. كما يمكن للرسم أن يكون مفيدا، فضلا عن إمكانية الاستعانة بطبيب مختص. المهم أن نفرغ.
لاحقا عندما نتخطى الإنكار ونعترف بأثر الإساءة الوحشي، يتملكنا الغضب ونصبح شديدي الانفعال والتوتر. نتوقف عن المجاملة والنفاق الاجتماعي، اكتفينا من دور الأبناء المطيعين. هنا تختلف الطرق، فيشعر البعض بأحقيته في المواجهة لإفراغ مكنوناته، وعلى العكس يقرر بعضهم التجاهل وعدم التطرق للأمر، وآخرون يختارون ترك المنزل والاستقلال لتهدئة غضبهم. بعدها تحين الخطوة التالية: اقتباس. التعافي للشجعان، والشجاعة ليست في عدم الخوف، وإنما في اتخاذ القرار وفعل الفعل رغم الخوف. أن تقدم على الأمر ورجلاك ترتعشان وقلبك يرتعد، ولكنك تفعلها. الفصل الرابع: كل له طريقته في البوح والتعافي وطريقة التجاوز. أصبحنا الآن بحاجة إلى التركيز على حل المشكلة ووضع الحدود في وجه المؤذي ومنعه من اقتراف المزيد من الإساءات، كأن تتعلم كيف تقول لا وكيف ترفض، ومن تريد أن يبقى في نطاق معارفك وحجم التدخل المسموح. عندها ستجد من يتهمك بالعقوق وتزداد حدة الخناق، فيزداد الأب الغاضب غضبا ويحاول أن يعيدك إلى سابق عهدك. ولكن تذكر أن جميع الناس في النهاية سيتكيفون مع قراراتك ويحاولون بلطف أن يندمجوا مع عالمك الجديد. قد تسمع اللوم والوعيد والتخويف، ولكن هذا لا يهم طالما أنك تشعر ولأول مرة في الحرية. صار لزاما أن تقوم بما يسمى بإعادة تأطير الإساءة، بمعنى أن تعيد مشاهدة الصورة الكاملة لقصتك، ومن ثم تمنحها إطارا جديدا ترضاه، فتكون قد فهمتها وتتبعت تسلسلها. تقف على خشبة مسرحك الدامي، تقوم بتنظيفه، تقف في وسطه وتعلن اليوم اللامزيد من الألم. أنا أقرر أن أتجاوز، فمستقبلي ينتظرني. هكذا تكون قد قررت التخلي عن الماضي والمضي قدما. البعض الآخر قد يقوم بطقوس مختلفة، ربما بمساعدة صديق مقرب، أو بكتابة قصة ينهيها بالتحرر، أو بحرق صورة معينة، كل وطريقته. أشجعك على ممارسة الامتنان. 3 دقائق من يومك هي تكلفة الامتنان، كأن تقول: أنا ممتن لنفسي وما أنا عليه الآن، ممتن لابتسامة صديق ولوجبة شهية. واعلم أن التعافي لا يأتي في يوم وليلة. استمتع بالشفاء ولا تحاول استعجاله ورؤية نتائجه. عندما نصاب بجرح خارجي، تقوم الأنسجة بالالتئام وحدها دون تدخل منا، وهكذا تبدأ علامات الشفاء بالظهور، ونقرر أن زمن العلاقات السامة قد انتهى، وأتى زمن علاقات صحية شافية تمنحنا قوالب تناسبنا. وملامح هذه العلاقة الشافية تتيح لك مساحة آمنة تعبر فيها عن نفسك بلا قيود وتوقعات مستحيلة، وخلالها تشعر بالاستحقاق وحب النفس والقيمة. يصبح لك هوية وهدف، تعرف نفسك أكثر من خلال الآخر. حينها اسمح لنفسك وللآخرين بمحبتك كما أنت. عندها فقط ستلاحظ نمو جناحيك، وستشعر بالخفة دون ثقل الخوف من كشف حقيقتك. أنت تستحق أن يحبك الآخرون، ولكنك تستحق أيضا أن تحب نفسك قبل أي أحد. في طريق التعافي من الرائع أن تبحث عن رفقاء التعافي، أن تلتقي بأناس مروا بذات المأساة للتحفيز وللاقتباس من نورهم. فقرة بارزة من الكتاب. وما الوطن بالنسبة لإنسان يتكون؟ هو ببساطة مساحة صغيرة من دائرة نصف قطرها الأيمن ذراع أبوي، والأيسر ثدي أمومي، ومحيطها هو حالة الاحتضان الشعوري والجسدي لتهدئة خوف الصغير من عالم غريب ويهدده. الخاتمة. قد تختلف تفاصيل القصة المؤلمة أو تتشابه بيننا كبشر، ولكننا نجمع على أن الألم هو ذاته، والمسبب الأول لتلك الآلام على اختلافها في الغالب هو الأبوان، إذ إن الإنسان يستمد تصوره للعلاقات الاجتماعية من طبيعة علاقة والديه، وهنا تكمن المشكلة. ولكن ولحسن الحظ نجد الحل عبر العديد من الطرق، وكل له طريقته في التعافي، من أبرزها الإنكار والغضب والبوح وممارسة الامتنان. وبذلك نجد وأخيرا أن الطفل الخائف فينا استطاع كسر خوفه والخروج من القفص الذي صنع خصيصا له.
لينهي كل شعور لحق به من أشكال الإساءة التي ذاقها، سواء أكانت نفسية أم بدنية أم جنسية. سينسى جرح الهجر والخوف والخزي والاستياء. سيتخلص من المقارنات، وسيغدو قادرا على الدخول في علاقات صحية يعبر فيها عن نفسه، وفي علاقة صحية مع الله. حينها نستطيع القول إنه قد تخلص من كل المشاعر التي تردد وتقول: أبي الذي أكره.